السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رانا في 21 أوت 2023، رانا عند العائلة الكريمة في برج منايل. نسيت الاسم بصح من بعد معليش، من بعد rectifier الفيديو ان شاء الله. رانا في برج منايل، خدمنا لهم البارح في قاعة حفلات صابور. كنا 20 اوت 2023 واليوم فطور تاع العروسه. اليوم انا 21 اوت، النهار تاع البارح قالت لي ريحنا فيه شويه. المهم عندنا المتوم، الله الله، كما راكم تشوفوا عندنا كيفاش العائله. على سعيدي. سعيدي، عائلة سعيدي، الله يبارك ما شاء الله. voilà هو السفه كما شفتوا، البوراك مع الشربه والسلطة والحميس التقليدي. الله الله، عند عائلة سعيدي، اسعد الله ايامكم وايامنا. الله الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. ديك الشريبه على حسب قلبهم يا اختي، الله الله. المهم المتوم عجبني الصحن هذا، ماشي نتاع ام راين للاعراس، ماشي تاع بربوشه سيام، هذا الصحن تاع عائلة سعيدي. سعيدي عجبني، درت فيه باش ندير لكم la présentation. هذه يجي بزاف فيه la présentation تاع deuxième plat شابه. الله الله، ما شاء الله، الدولمه deuxième plat، الله الله. Voilà السفه لهنا بالمكسرات درتها، صبت لهنايا الكرموس، فورته وحشيته لداخل المكسرات، يعني ما كانوش عندي مرحيين، درت لداخل حلوة الترك. Voilà فورتو، عاودت جوزتو في العسيله كيما يقولوا، والداخل راهو محشي، تحشوه بالمكسرات. كاينه طريقه قسنطينيه عندهم الطبق يشبه لهذا الطبق، نسيت الطبق واسمه. البنات ولا بنات قسنطينه فكرونا، ماشي طاجين العازب، لا لا، طاجين العازب لا لا، ماشي هذا هو. المهم عندكم طبق يشبه له هكذا بالبخسيس ولا بالكرموس ولا بالتين المجفف. هذه هي البنات. الف مبروك لعائلة سعيدي. اليوم الفطور تاع العروسه، عائلة سعيدي عفوا، الفطور تاع العروسه. الورد الشوش، الله الله، الورد الجوري هذاك نديروه عجل الديكور كي يكون bien sûr وقت les cerises ولا حب الملوك، ندير حب الملوك ولا الرمان الاحمر هذاك، وكي ما يكونش نديرو الورد الجوري ولا نديرو الديكور تاع la pâte d'amande. هذه هي. Voilà البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو نهار اليوم. الف مبروك للعروسين، فرجه ممتعه، البوراك راهو مقرمش، الله الله، وشهيه طيبة للجميع. Voilà. كاين هنا حبه بنان، هاي كاين حبه هنا مدام. هاي طاحت كيما وحده قالت لي جبديها ام رايان مسكينه، قالت لي ربي يسلك، قلت لها حسن الخاتمة، ماتت في العسل. هاي البنات حسن الخاتمه، الله يحلي ايامكم ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وختامها عسل ومسك وعنبر. السلام ورحمة الله.